منتخب عربي واحد فقط وصل إلى نهائي كأس العالم، ومنتخب أفريقي واحد فقط أجبر العالم على إعادة تعريف حدود الممكن. لكن المفاجأة إن الذكاء الاصطناعي لا يعتبر ما حدث في قطر 2022 هو أهم إنجاز للمغرب. نعم، الخوارزميات ترى شيئا أخطر، وترى أن السؤال الحقيقي ليس كيف وصل المغرب إلى نصف النهائي، بل هل كان ذلك الإنجاز قمة الحلم أم مجرد بداية؟ لأن التاريخ يخبرنا أن كثيرا من المنتخبات صنعت معجزات واختفت، لكن بعض المنتخبات النادرة حولت اللحظة التاريخية إلى عصر جديد. وهنا تبدأ القصة. الجمهور يتذكر أسبانيا ويتذكر البرتغال ويتذكر دموع الفرح، لكن الخوارزميات لا تتذكر المشاعر. الخوارزميات تتذكر الأنماط وتبحث عن الإشارات وتحاول أن تكشف هل كان ما حدث في قطر استثناء أم أنه نتيجة مشروع أكبر بكثير مما يتخيل معظم الناس. لكن الحقيقة أن كأس العالم 2026 قد يكون الاختبار الأصعب، لأن العالم لم يعد ينظر إلى المغرب كفريق مفاجآت، العالم بدأ ينظر إليه كقوة حقيقية، وهنا يتغير كل شيء. لكن ماذا ترى البيانات؟ وماذا ترى الخوارزميات؟ وهل نحن أمام معجزة تاريخية أم أمام ولادة عصر جديد لكرة القدم المغربية؟ متابعينا الأوفياء، تحياتي، أهلا بكم في قناة سوبر اي اي ترند وحلقة جديدة من سلسلة اي اي سبورتس. أنا دكتور مجدي سعيد، دكتوراه الذكاء الاصطناعي والجامعات الذكية، ومع استمرار رحلتنا داخل كأس العالم 2026 نواصل تحليل المنتخبات العربية بطريقة مختلفة. بدأنا مع مصر، ثم السعودية، ثم العراق، ثم الجزائر، واليوم نفتح واحدا من أكثر الملفات إثارة في الكرة العالمية، ملف المنتخب المغربي. منتخب لم يحقق مجرد نتيجة ولم يصنع مجرد مفاجأة، بل غير الطريقة التي ينظر بها العالم إلى الكرة العربية والأفريقية. لكن السلسلة دي مش لأي حد، السلسلة دي للناس اللي بتحاول تفهم ما وراء النتائج، للناس اللي شايفة إن كرة القدم الحديثة لم تعد مجرد أهداف، بل أصبحت عالما من البيانات والاحتمالات والأنماط والخوارزميات. ولن نسأل هل يستطيع الفوز بمباراة، لأن العالم شاهد على ذلك بالفعل، لكننا سنسأل سؤالا أكثر إثارة: هل كان ما حدث في قطر 2022 معجزة تاريخية أم أنه أول فصل في قصة أكبر؟ كيف ترى الخوارزميات المنتخب المغربي؟ كيف ترى مشروعه؟ كيف ترى لاعبيه؟ كيف ترى الفرص؟ وكيف ترى أكبر خطر قد يواجهه؟ لكن قبل أن نتحدث عن المستقبل، علينا أن نعود أولا إلى اللحظة التي جعلت العالم كله يتوقف وينظر إلى المغرب بطريقة مختلفة، الرحلة التي أوقفت العالم. هناك منتخبات تفوز بمباريات، وهناك منتخبات تحصد بطولات، لكن هناك منتخبات نادرة جدا تغير التاريخ، وهذا ما فعله المغرب في كأس العالم 2022. في البداية لم يكن أحد يضعه بين المرشحين، بل إن كثيرين كانوا يتوقعون خروجه المبكر، لكن المفاجأة بدأت مبكرا. تعادل مع أوكرانيا، ثم هزم بلجيكا، ثم تجاوز كندا. لكن الحقيقة أن القصة الحقيقية لم تبدأ هنا، لأن دور المجموعات لا يصنع الأساطير، الأساطير تصنع عندما تواجه القوى الكبرى. وهنا جاء الاختبار الأول. إسبانيا أحد أكثر المنتخبات امتلاكا للكرة في العالم، منتخب يملك خبرة هائلة وتاريخا ضخما وأسماء عالمية، لكن المغرب فعل شيئا لم يكن متوقعا، لم ينتصر بالحظ ولم ينتصر بالفوضى، بل انتصر بالتنظيم والانضباط والإيمان. لكن السؤال الأخطر: هل كانت إسبانيا مجرد محطة أم أن شيئا أكبر كان يتشكل؟ ثم جاءت البرتغال، ومعها جيل كامل من النجوم، ومعها واحدا من أكبر الأسماء في تاريخ اللعبة. لكن مرة أخرى وقف المغرب وصمد وانتصر، وفجأة وجد العالم نفسه أمام سؤال جديد:
هل نحن أمام أفضل منتخب عربي في التاريخ؟ لكن هنا تظهر المفارقة، الجمهور رأى النتائج، أما الخوارزميات فرأت شيئا مختلفا، رأت أن المغرب لم يصل إلى نصف النهائي لأنه كان الأكثر استحواذا، ولا لأنه كان الأغلى قيمة، ولا لأنه كان يمتلك أكبر عدد من النجوم، بل لأنه امتلك شيئا آخر لا يظهر بسهولة في العناوين: الهوية. لكن إذا كانت الهوية هي السر، فكيف ولدت هذه الهوية أصلا؟ وهل جاءت من فراغ؟ هل جاءت المعجزة من فراغ؟ عندما يحقق منتخب إنجازا استثنائيا يحب الناس كلمة واحدة: المعجزة، لأنها تفسر كل شيء بسهولة. لكن الخوارزميات لا تحب هذه الكلمة. الخوارزميات تسأل دائما: ماذا حدث قبل الإنجاز؟ وكم سنة استغرق؟ وكم مشروعا بني؟ وكم استثمارا تم؟ وهنا تبدأ القصة الحقيقية، لأن ما حدث في 2022 لم يبدأ في 2022، بل بدأ قبل ذلك بسنوات طويلة، عندما بدأت المغرب الاستثمار في البنية الرياضية، وعندما ظهرت مشاريع تطوير المواهب، وعندما تأسست أكاديمية محمد السادس لكرة القدم. وهنا تظهر معلومة مهمة جدا: العديد من المواهب التي وصلت إلى المنتخب مرت عبر منظومات تطوير حديثة، ولم تعتمد فقط على الصدفة. لكن المفاجأة أن المشروع المغربي لم يكن يستهدف كأس العالم 2022 فقط، بل كان يستهدف تغيير طريقة إنتاج اللاعبين بالكامل. وهنا يظهر الفرق بين المعجزة والمشروع. المعجزة تحدث مرة، أما المشروع فيحاول تكرار النجاح. لكن هل نجح المغرب فعلا في بناء مشروع مستدام، أم أن العالم يبالغ في تفسير ما حدث؟ وهنا تبدأ الخوارزميات في النظر إلى الحاضر لا إلى الماضي، وتبدأ في تحليل المنتخب الحالي لا المنتخب الذي لعب في قطر. فماذا ترى عندما تنظر إلى أسود الأطلس اليوم؟ ماذا ترى الخوارزميات في المغرب؟ عندما ينظر الجمهور إلى المغرب يرى أسماء كبيرة، يرى حكيمي، ويرى بونو، ويرى إمرابط، ويرى ذكريات قطر. لكن الخوارزميات لا تبدأ بالأسماء، هي تبدأ بالمنظومة، وتبدأ بالأنماط، وتبدأ بالسؤال الأصعب: ماذا يحدث عندما لا تكون الكرة معك؟ وهنا تظهر واحدة من أكثر نقاط قوة المغرب إثارة للاهتمام: التنظيم. لأن كثيرا من المنتخبات تستطيع الهجوم، لكن عددا أقل بكثير يستطيع الدفاع كنظام متكامل. الخوارزميات ترى خطوطا متقاربة، وترى انضباطا، وترى انتقالا سريعا بين الدفاع والهجوم، وترى قدرة على تقليل المساحات. لكن المفاجأة أن هذه المؤشرات لا تجذب الانتباه مثل الأهداف، ولذلك لا يلاحظها كثير من المشجعين. ومع ذلك فهي من أكثر العوامل ارتباطا بالنجاح في البطولات الكبرى. لكن إذا كان المغرب يملك هذه المزايا، فكيف يبدو مقارنة بأكبر منتخبات العالم؟ وهنا نصل إلى السؤال الذي قد يغير نظرتنا بالكامل: كيف ترى الخوارزميات الفارق بين المغرب والكبار؟ الجمهور عندما يقارن المغرب بمنتخبات مثل فرنسا، الأرجنتين، إنجلترا، إسبانيا، يفكر غالبا بطريقة مباشرة: من يملك قيمة سوقية أعلى؟ لكن الخوارزميات لا تبدأ من هنا، هي تبدأ من مؤشرات مختلفة تماما. مؤشرات مثل الانضباط التكتيكي، جودة التحولات، سرعة استعادة التنظيم، القدرة على اللعب تحت الضغط، المرونة أثناء المباراة. وهنا تظهر مفاجأة مثيرة: في بعض هذه المؤشرات لا يكون الفارق بين المغرب وكبار العالم كبيرا كما يتخيل البعض، بل إن المغرب في فترات كثيرة من مونديال 2022 تفوق على منافسين أكبر منه في الانضباط والتنظيم. لكن الحقيقة أن كرة القدم الحديثة لا تكافئ الانضباط فقط، بل تكافئ العمق أيضا. وهنا يظهر الفارق الحقيقي: المنتخبات الكبرى لا تمتلك فقط 11 لاعبا مميزا، بل تمتلك مقاعد بدلاء قادرة على تغيير المباريات.
وتمتلك أجيالا متتالية وتمتلك قدرة مستمرة على إنتاج النجوم. وهنا يظهر السؤال الأخطر: هل اقترب المغرب من هذه المرحلة؟ أم أنه ما زال يعتمد على جيل استثنائي؟ وهنا تبدأ الخوارزميات في النظر إلى واحد من أهم رموز هذا الجيل، لاعب أصبح وجه المشروع المغربي أمام العالم، أشرف حكيمي تحت مجهر الذكاء الاصطناعي. هناك لاعبون يصنعون أرقاما، وهناك لاعبون يصنعون هوية، وأشرف حكيمي ينتمي إلى الفئة الثانية. الجمهور يرى السرعة ويرى المهارات ويرى الأهداف ويرى الاحتفالات، لكن الخوارزميات ترى شيئا مختلفا، ترى لاعبا قادرا على تغيير شكل الملعب بالكامل، لأن دوره لا يقتصر على الدفاع ولا يقتصر على الهجوم، بل يربط بين المرحلتين. وهنا تظهر قيمة اللاعبين النادرين، اللاعب الذي يمنح المدرب حلولا إضافية، واللاعب الذي يخلق تفوقا عدديا في أكثر من منطقة. لكن السؤال المثير: هل ما زال حكيمي هو مفتاح المشروع المغربي؟ أم أن المغرب أصبح أكبر من أي لاعب؟ الحقيقة أن المنتخبات العظيمة لا تعتمد على نجم واحد حتى لو كان هذا النجم عالميا، لأن البطولة الطويلة تختبر المنظومة كلها، لا تختبر فردا واحدا. وهنا تظهر نقطة مهمة جدا: الخوارزميات لا تبحث عن أي لاعب، الخوارزميات لا تبحث عن أهم لاعب، بل تبحث عن عدد اللاعبين القادرين على صناعة الفارق، وكلما زاد هذا العدد زادت فرص النجاح. لكن مهما كانت جودة اللاعبين فإن كأس العالم يبقى لعبة مجموعات أولا، وهنا يبدأ الاختبار الحقيقي: المجموعة التي ستختبر الحقيقة. في كل كأس عالم هناك فرق بين الصورة والانطباع، الجمهور ينظر إلى أسماء المنتخبات ويبدأ فورا في إصدار الأحكام: هذه مجموعة سهلة، وهذه مجموعة صعبة، وهذا منتخب مرشح، وهذا منتخب ضعيف. لكن الخوارزميات لا تعمل بهذه الطريقة، هي تسأل: أي مباراة هي المفتاح؟ وأي مباراة تحمل أكبر قيمة استراتيجية؟ وأين تكمن النقاط التي قد تغير كل الحسابات؟ وهنا تظهر واحدة من أهم قواعد كأس العالم: التأهل لا يذهب دائما للأقوى، بل يذهب أحيانا للأكثر ذكاء في إدارة التفاصيل. فريق يفوز في التوقيت المناسب ويتعادل في اللحظة المناسبة، ويعرف متى يغامر ومتى يتراجع. لكن المفاجأة أن المنتخبات التي تحقق إنجازات كبيرة نادرا ما تبدأ البطولة وهي تفكر في الأدوار النهائية، بل تركز أولا على اجتياز المجموعة، مباراة واحدة ثم الثانية ثم الثالثة، خطوة بعد خطوة. وهنا يصبح السؤال الحقيقي: هل يملك المغرب المقومات التي تسمح له بتكرار إنجاز كبير؟ أم أن طريق 2026 سيكون أصعب من طريق 2022؟ أين فرصة المغرب الحقيقية؟ عندما يتحدث الناس عن المغرب غالبا ما يتحدثون عن الدفاع، لكن الخوارزميات ترى أن فرصة المغرب لا تكمن في الدفاع فقط، بل في التوازن. وهذا ما يجعل الموضوع أكثر إثارة، لأن المنتخبات التي تذهب بعيدا في البطولات الكبرى تحتاج إلى أكثر من سلاح واحد، تحتاج إلى الصلابة، لكنها تحتاج أيضا إلى القدرة على التسجيل، وتحتاج إلى إدارة الإيقاع، وتحتاج إلى التحكم في اللحظات الحاسمة. وهنا تظهر نقطة قوية مهمة: المغرب لم يعد منتخبا يسعى فقط إلى إزعاج الكبار، بل أصبح منتخبا يحاول فرض شخصيته الخاصة، وهذا تحول كبير. لكن هل يكفي ذلك؟ الخوارزميات تقول إن النجاح المستقبلي يعتمد على 3 عوامل رئيسية: العامل الأول الحفاظ على الهوية التكتيكية، العامل الثاني استمرار إنتاج المواهب، العامل الثالث التعامل مع ضغط التوقعات. وهنا نصل إلى النقطة الأخطر في الحلقة كلها: أكبر خطر يهدد أسود الأطلس. في 2022 دخل المغرب البطولة دون ضغوط ضخمة،
العالم لم يكن يتوقع منه الوصول إلى نصف النهائي، ولذلك كان كل إنجاز يضاعف الثقة. لكن في 2026 الوضع مختلف تماما. العالم يعرف المغرب، والمنافسون يعرفون المغرب، والجماهير تعرف المغرب. وهنا تظهر المفارقة. النجاح يصنع قوة، لكنه يصنع ضغطا أيضا. فجأة تصبح المقارنة مختلفة. لم يعد السؤال هل تستطيع المغرب مفاجأة الكبار؟ بل هل يستطيع تكرار ما فعله؟ وهنا تكمن الخطورة، لأن كثيرا من المنتخبات عانت بعد نجاحات تاريخية، ليس بسبب تراجع المستوى بل بسبب ارتفاع سقف التوقعات. الجمهور يريد المزيد، الإعلام يريد المزيد، العالم ينتظر المزيد. لكن كرة القدم لا تعمل بهذه البساطة. وهنا ترى الخوارزميات شيئا مثيرا، أن أخطر خصم للمغرب قد يكون صورة المغرب نفسها، صورة المنتخب الذي وصل إلى نصف النهائي، لأن كل أداء جديد سيقارن بتلك اللحظة. لكن إذا تجاوز المغرب هذا التحدي فكيف يبدو مستقبله؟ 3 سيناريوهات لمستقبل المغرب. السيناريو الأول سيناريو الحلم الكبير. المغرب يثبت أن ما حدث في قطر لم يكن استثناء، يتجاوز المجموعة ويصل إلى الأدوار الإقصائية ويواصل المنافسة مع كبار العالم. وهنا يتحول الإنجاز إلى نمط، ويتحول الحلم إلى واقع متكرر. السيناريو الثاني سيناريو الاستقرار. المغرب يقدم بطولة جيدة، ينافس بقوة ويحافظ على مكانته دون تكرار نصف النهائي، ورغم ذلك يبقى ضمن النخبة الكروية العربية والإفريقية. أما السيناريو الثالث فهو السيناريو الأصعب، نتائج أقل في التوقعات وخروج مبكر وعودة الأسئلة القديمة. هل كان ما حدث في 2022 استثناء؟ لكن حتى هذا السيناريو لا يلغي المشروع، لأن المشاريع الحقيقية لا تقاس ببطولة واحدة بل بسنوات طويلة من العمل. لكن ماذا لو تحقق السيناريو الأول؟ وماذا لو نجح المغرب مرة أخرى؟ وهنا تتحول القصة من كرة القدم إلى شيء أكبر بكثير. ماذا لو نجح المغرب مرة أخرى؟ هنا تتوقف الحلقة عن الحديث عن منتخب وتبدأ في الحديث عن حضارة كروية كاملة، لأن السؤال لم يعد هل سيتأهل المغرب أو إلى أي دور سيصل. السؤال أصبح أكبر بكثير، ماذا يعني أن ينجح المغرب مرة أخرى على أعلى مستوى عالمي؟ في الماضي كان كثيرون ينظرون إلى نجاح المنتخبات العربية والأفريقية باعتباره استثناء، لحظة جميلة ثم يعود كل شيء إلى طبيعته. لكن إذا نجح المغرب مجددا فقد تتغير هذه الفكرة بالكامل. فجأة لن يصبح نصف نهائي 2022 حدثا منفصلا بل جزءا من مسار طويل. وهنا تظهر أهمية المشروع، لأن النجاح المتكرر يغير طريقة التفكير ويغير طريقة الاستثمار ويغير طريقة التخطيط ويغير طموحات الأجيال القادمة. تخيل تأثير ذلك على كرة القدم المغربية، تخيل تأثيره على الأطفال الذين يشاهدون المنتخب اليوم، تخيل تأثيره على الأكاديميات وعلى الأندية وعلى المواهب الجديدة. لكن التأثير قد لا يتوقف عند حدود المغرب، لأن العالم العربي كله تابع الرحلة في 2022 وشعر أن سقف الأحلام ارتفع، وأفريقيا كلها رأت منتخبا يكسر حاجزا تاريخيا ظل قائما لعقود طويلة. وهنا يظهر السؤال الحضاري الحقيقي، هل يمكن لمنتخب واحد أن يغير صورة قارة كاملة؟ التاريخ يقول نعم، لأن بعض المنتخبات لا تحقق نتائج فقط بل تغير التصورات وتغير التوقعات وتغير الحدود النفسية لما يعتقد الناس أنه ممكن. لكن المفاجأة أن الخوارزميات لا ترى نجاح المغرب كقصة مغربية فقط بل تراه تجربة مهمة في عالم كرة القدم الحديثة، تجربة تقول أن التنظيم والتخطيط وتطوير المواهب قد يقلص الفجوة مع القوى التقليدية. وربما لهذا السبب فإن كأس العالم 2026 لا يمثل مجرد بطولة جديدة للمغرب
بل يمثل اختبارا لفكرة كاملة، فكرة تقول: هل يمكن لمشروع كروي عربي وأفريقي أن يصبح منافسا دائما وليس مجرد ضيف شرف في لحظة استثنائية؟ طوال هذه الحلقة كنا نتحدث عن المغرب وعن اللاعبين وعن المشروع وعن كأس العالم، لكن الحقيقة أن القصة لم تكن عن المغرب فقط، بل عن سؤال أوسع بكثير: كيف تتحول الأحلام إلى مشاريع؟ وكيف تتحول المشاريع إلى واقع؟ وكم مرة في التاريخ اعتقد الناس أن ما حدث مجرد معجزة، ثم اكتشفوا لاحقا أنه كان بداية عصر جديد. الجمهور يرى اللحظة ويرى النتيجة ويرى الاحتفال، أما الخوارزميات فترى السنوات التي سبقت تلك اللحظة، ترى الأنماط وترى المسارات الطويلة. وربما لهذا السبب فإن السؤال الحقيقي ليس هل يستطيع المغرب تكرار إنجاز 2022، بل هل أصبح المغرب قادرا على صناعة إنجازات جديدة أصلا؟ لأن الفرق بين المعجزة والمشروع أن المعجزة تدهشك مرة، أما المشروع فيجعلك تتوقع النجاح مرة أخرى. وهنا تكمن أهمية كأس العالم 2026، لأنه لن يختبر قوة المنتخب فقط، بل سيختبر قوة الفكرة كلها. فكرة أن كرة القدم العربية والإفريقية تستطيع أن تنتقل من مرحلة الحلم إلى مرحلة المنافسة المستمرة، وربما بعد سنوات لن نتذكر فقط أن المغرب وصل إلى نصف النهائي، بل سنتذكر أن تلك اللحظة كانت بداية لشيء أكبر، بداية عصر جديد. دلوقتي جاء دوركم، قولوا لنا في التعليقات ما هو السر الحقيقي وراء نجاح المغرب؟ هل هو المشروع الرياضي، جودة اللاعبين، العقلية القتالية، التخطيط طويل المدى، أم مزيج من كل ذلك؟ وهل تعتقدون أن نجوم الأطلس قادرون على تكرار إنجاز 2022 أم أن المهمة أصبحت أصعب هذه المرة؟ لكن رحلة المنتخبات العربية لم تنتهي بعد، لأن الحلقة القادمة هتكون عن واحد من أكثر المنتخبات العربية إثارة في كأس العالم 2026، المنتخب الأردني، منتخب لم يكن كثيرون يتوقعون رؤيته على هذا المسرح العالمي، لكنه نجح في الوصول وأصبح يمتلك فرصة لكتابة فصل تاريخي جديد. لكن ماذا تنظر الخوارزميات عندما تنظر إلى النشامة؟ هل ترى قصة حلم جميل أم ترى مشروعا قادرا على مفاجأة الجميع؟ وأين تكمن نقاط القوة؟ وأين يكمن الخطر الأكبر؟ هذا ما سنكتشفه في الحلقة القادمة. لو مهتم تعرف أكتر، لايك، سبسكرايب، شير وفعل زر الجرس. سيب رأيك أو استفسارك في الكومنت وأكيد هنرد عليك. كل روابط الحلقة مستنياكم في أول كومنت أو في البايو، ويلا بينا نكتشف ما الذي تراه الخوارزميات ولا يراه معظم المشجعين. وخليك سابق، خليك AI.